مرحبا، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. بفيديو اليوم، فكرة فيديو اليوم زي ما شفتوا في العنوان راح تكون تنظيف غرفتي. راح أنظف غرفتي معكم إن شاء الله. بس قبل ما نبلش هذا الفيديو كالعادة ما تنسوا تحطوا لي لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد أنا بنزله أول بأول. يلا انترو، ليتس جو.
2,000 years later. بس والله هذا كان فيديو اليوم، إن شاء الله تكونوا حبيتوه يا رب واستمتعتوا معي. ما تنسوا تحطوا لي لايك وتشتركوا بالقناة، بحبكم كتير. تصبحوا على ألف خير.